الفيلم بيبدأ مع موظف في شركة وبيروح الشغل بدري وبيوصل الساعة 6:02، والموظف ده بيكون اسمه نيك وبيجيله اتصال من مديره بسبب انه اتأخر الدقيقتين دول. ونيك بيضطر انه يستحمل اهانات مديره واللي بيكون اسمه هاركن بسبب انه شغال في الشركة دي بقاله 8 سنين وقرب يترقى علشان يبقى مدير مبيعات الشركة. وبيروح لصديقه بيكون اسمه ديل، وديل بيكون اقصى طموحه انه يكون زوج مثالي، وبتوصله خطيبته للشغل وبيكون شغال مساعد دكتورة اسنان. لكن الدكتورة بتكون بلاش نقول وما بيكونش مرتاح معاها في الشغل. وبنروح لصاحبه التالت واسمه كيرت، وده بيكون شغال مدير حسابات في شركة كيماويات وبيكون مغناطيس النساء عين، وكمان بيكون مرتاح في شغله بسبب مديره في الشغل. لكن مديره بيكون عنده ابن عاق مقضاها يا باشا ولا همه. وبنرجع تاني لنيك وهاركن. مديره بيعرف انه بيحاول يجتهد في الشغل علشان يترقى وده ما بيكونش عاجبه فبيخليه يشرب كحول، ونيك بيرفض بحجة انه لسه الصبح وما ينفعش يشرب، لكن هاركن بيأمره انه يشرب فبيشرب. وبنرجع تاني لديل ومديرته في الشغل واللي اسمها جوليا بتكون عاوزة تعمل معاه أعوذ بالله منها، وديل بيرفض لانه زي ما قلت لكم انه عاوز يبقى زوج مثالي وبيقول لها انه مخطوب. فبتتفاجئ جوليا من الموضوع ده لانها كانت مفكراه مقضيها كده وخلاص مع ستيسي خطيبته. بيروح لكارت هو ومديره بيقول له ان ممكن يمسك مكانه في الشركه في يوم من الايام. وبيركب العربيه وكارت ماشي بيدعيله، لكن مديره بيعمل حادثه وبيموت بنوبه قلبيه. يا ريتك ما دعيت يا اخي. وبقعد في بار مع نيك وديل وبيبدا كل واحد فيهم يشتكي من مديره في الشغل. وبنرجع تاني مع نيك في الشغل وهاركن بيستفد بموظفين الشركه وبيبدا يقول لهم عن مين هيكون مدير المبيعات في الشركه، ونيك مفكر انه هيتكلم عنه، لكن بيتفاجئ بان هاركن بينسب الترقية دي لنفسه. فبيغضب نيك منه وبيمسكه بيجرجره على أرضية الشركة وبيرميه من الشركة على العربية. مش كده يا راجل لكن يستاهل. لكن طلع ده كله كان تخيل من نيك. وبيمشي هاركن وبيروح نيك وراه علشان يقول له ان الترقية دي المفروض تبقى ليه، ولكن بيسخر منه وبيقول له انه فاشل. فبيقول له نيك انه ممكن يستقيل ويشتغل في حتة تانية، لكن هاركن بيهدده انه لو ساب الشركة هيكتب في السي في بتاعه انه بيتأخر في الشغل وانه بيشرب كحول في وقت الشغل، وبالتالي مفيش اي شركة هترضى تشغله. راجل يستاهل حرق وربنا. وبروح لكارت وبيكون متأخر ساعتين عن الشغل، وبيطلع بوبي اللي هو ابن الراجل الكبارة ده وبيعاتبه على التأخير. لكن كارت بيقول له انه كان في جنازة ابوه وطلبه بوبي في مكتبه، بيقول له انه محتاج انه يطرد بعض من الموظفين بسبب ان الشركة بتخسر. وكارت يكون رافض الموضوع ده لكنه بيهدده وقال له انه يا اما هو يا اما الموظفين دول. فبيضطر انه يعمل كده وبيروح لواحد من الموظفين بيقول له انه الظروف صعبة في الشركة وانه مش هيقدر يكمل معاهم. وفجأة بيجي بوبي وبيقول لكل موظفين الشركة ان كارت عاوز يطرد بعض الموظفين ويلبسوا هو الحوار كله. موظفين الشركة بينزلوا له كده نظرات غضب. وبنرجع لديل وجوليا بتطلب منه انه يجي على المكتب وبتطلب منه انه يعمل معاه لا استغفر الله المهم بتطلب منه انه يعمل معاه علاقة قبل جوازه من ستيسي، لكنه بيرفض وبيخرج من المكتب. بيرجعوا هما التلاتة للبار مرة تانية وكل واحد بيقول انه هيسيب شغله. لكن بيجي واحد كان زميله في الثانوية والشخص ده كان شغال في شركة كبيرة وكان ناجح جدا، لكنه دلوقتي خسر شغله بعد من غير شغل وبيطلب منهم فلوس وبيمشي. وبعدين بيقولوا انهم لو سابوا شغلهم هيبقى مصيرهم زي مصير صاحبهم ده. فبيجي لهم فكره انهم يقتلوا مدراءهم، لكن ديل ما بيعجبش الفكره وبيسيبهم ويمشي. فبيكون ديل شغال وفجاه بتجيله خطيبته ستيسي وبتكون جوليا هي اللي دعتها بحجه انها تعمل لها اسنانها بالمجان. بيكون ديل شاكك ان في مكيده من جوليا وكان الامر كذلك. يا دوبك اول لما ستيسي بتنام بتبدا جوليا تهجم عليه وهو بيكون لسه رافض، لكن بتقول له انه ممكن تقول لها انه عمل معاه اعوذ بالله استغفر الله العظيم يا جدعان مش قادر. كنا بيقول لها ان مش هتصدقها، لكنها بتقول له الناس صورته في اوضاع مخله معاها وبيكونش ده اللي مصدق. فبيروح لكارت ونيك ويقول لهم ان هو معاهم في قتل مدراءهم وبيوافقوا، لكن بيكونوا عاوزين قتل مأجور. فبيروحوا البار وبيسألوا عن قتل مأجور، لكن الراجل اللي شغال في البار بيفكر ان كارت بيتكلم عليه وان طريقته فيها اسرار اصحاب البشرة السوداء فبتودهم. لكن بيكون في واحد كان بيسمع حديثهم وبيخرج لهم، الشخص ده بيكون اسمه السافل جونز ويقول لهم انه سمعهم ان هم عاوزين قتل مأجور وهو موافق انه يقوم بالمهمة ديت، لكن بيكون عاوز $5000. وبيروح كل واحد فيهم وبيشتغل لوقت اضافي وبيقدروا يجمعوا المبلغ. وبيروحوا له في مطعم وبيقولوا ان هم اللي هيقوموا بالعملية ديت وهو هيكون وسيط في العملية دي بحجة ان الشرطة بتراقبه. نعم يابا. طب وال5000؟ لا هو هياخدهم مقابل انه يقول لهم هيعملوا ايه. لا دي انتوا شلة فاشلة. فعلا بيبدأوا باول واحد وهو بوبي مدير كيرت لحد لما الليل جه عليهم. فبيخرجوا من العربية وبيحاولوا انهم يدخلوا البيت، لكن بيلاقوا الجراج بيفتح وبيخرج منه العربية دي
اللهم لا حاسح. وبيدخلوا قبل ما الجرس يتقفل، وبيدخلوا البيت وبيحاولوا انهم يدوروا على اي معلومات عن بوبي عشان يعرفوا يقتلوه ازاي، وبيعرفوا ان هو راجل كيف جدا، وبيلاقوا موبايله ويروحوا للضحية التانية اللي هو هاركن. ونيك وكيرت بيروحوا هما يدوروا على اي معلومات عن هاركن، وديل بيفضل في العربية وبيقولوا له انه يضرب الكلاكس مرتين لو شاف هاركن. وبيدخلوا هما علشان يدوروا، وديل قاعد بيلعب في العربية وبيرمي كيس وبيجيله هاركن. مبيكونش ديل عارف ان هو، وبيمسك هاركن الكيس وبيقول له انه يمشي، لكن بدأ يتخنق وبيكونش ديل عارف هو هيعمل ايه. فبيقول له هاركن انه يحقنه بالحقنه بتاعه الحساسيه، وبنعرف ان هاركن عنده حساسيه من الفول السوداني. وبيشوفوا نيك وكيرت من الشباك وبيفكروه بيموتوا، وبيهربوا من البيت. وبتيجي مرات هاركن وبتحضن ديل لانه انقذ حياه جوزها، وبياخد العربيه وبيجري. وبيكونوا نيك وكيرت يائسين لانهم فكروا ان ديل قتل هاركن، لكن بيجي لهم وبيقول لهم انه انقذ حياه شخص عنده حساسيه من الفول السوداني، وبيصدموه بيقولوا له انه انقذ حياه هاركن. وبكده هم عرفوا هم هيقتلوهم ازاي، بانهم يحطوا سم في الحاجات اللي بتعطاها بوبي ويموت، ويحطوا فول سوداني لهاركن ويموت. وبيروحوا فعلا وبيشتروا الحاجه، وكل واحد بيقف وبيراقب مدير التاني. يعني نيك بيراقب بوبي، وكيرت بيراقب جوليا، وديل بيراقب هاركن. وبيكون هاركن شاكك ان مراته بتخونه، وهو خارج بيلاقي القط بتاعه بيحاول يجيب حاجه من تحت الاريكه، وبيلاقي موبايل بوبي اللي وقع منهم وهم بيهربوا. وبيخرج وبيركب عربيته وبيدخل ديل علشان يحط له الفول السوداني، لكن بيتصل بنيك وبيقول له انه مش هيقدر يعمل كده. لكن هو بيكلمه نيك بيقول له ان هاركن جاي عنده. وبنشوف هاركن ورايح لبيت بوبي وبيخبط عليه وبيخرج له وبيديله موبايله وبيقتله. وبيكون نيك خايف وبيكون عاوز يهرب، لكن حزام الامان بيكون فيه مشكله وبيجري بالعربيه بسرعه زياده، وكاميرا المراقب بتصوره. وبيتجمعوا في بار، وكيرت بيقول لهم انه عمل استغفر الله العظيم مع جوليا. بيبلغها هاركن ان هو اللي قتل بوبي، وكيرت هيهتم بجوليا، وبكده يكون كل واحد فيهم خلص من مديره وخرجوا علشان يبلغوا. لكن الشرطه بتيجي وبتقبض عليهم، وبيروحوا لاسم الشرطه وبيتهمون بقتل بوبي، لكن بيخرجوا تاني لان مفيش عليهم اي ادله على قتل بوبي. وهم خارجين بيجي واحد وبيقول لهم ان هم هيفتشوا في بيت بوبي على اي ادله، وبيفتكر كيرت انه حط بصماته على حاجات بوبي عشان يقول لهم هيعملوا ايه. وبيقول لهم ان هم هيسجلوا اعتراف هاركن بانه قتل بوبي ويدوا التسجيل للشرطه. وبيروحوا فعلا وبيلاقوا ان مرات هاركن عامله له حفله. كيرت بيشقط مرات هاركن، يا عم انت بطل بقى. وبيجي هاركن وبياخدوه بيدخل لمكتبه، وبيدخل وراه نيك وديل وبيخليه يعترف ان هو اللي قتل بوبي. وبيخرجوا بعد ما سجلوا اعترافه، وبيخرجوا الكارت وبيقولوا له ان سجلوا اعتراف هاركن. وبيسمعهم هاركن وبيفضل يطاردهم بالعربيه، وبينجح يوقفهم وبيخرجوا من العربيه، وبيقول لهم ان هو بلغ عنهم ويقول للشرطه ان شافهم وهما بيقتلوا بوبي. ولما عرفوا ان هو شافهم جم هددوه بالسكوت وضربوا عليه بالنار. بيضرب على نفسه، وبتيجي الشرطه وبيعترف عليهم، بيقول لهم ان هما ضربوا عليه بالنار عشان ما يعترفش عليهم، لكن بيلاقوا ان العربيه مسجله وكل واحد فيهم بيرتاح في شغله مع مدراءهم الجدد. وبس، وبينتهي الفيلم على كده. اشوفكم في الملخص الجاي، والسلام عليكم.